منو تحب تغني من الجيل القديم؟ جيل الثمانينات، التسعينات؟ يعني بمنو تقتدي؟ يعني بصراحة ما رياض احمد اي مثلا، يعني اكيد كل الفنانين. أكيد كل فنانين جيلنا يعني هم هسه يحبون. عمالقه. زين، فاني يعني اغني الياس خضر. حلو. تايبين. حلو. هواي اغاني، كذاب، ولو تزعل. تقدر تسمعنا شيء؟ تمام. يلا، حتى وراها ناكل الطماطة انا وياك. كذاب دول ابن الوكيت بمحبتك كذاب، روح تمرمرت من عشرتك كذاب، وتريد ريد النوب لك لا ما اريد وكل شي انقضى، او تريد ريد النوب لك لا ما اريد وكل شي انقضى، اخلص اريد بس انت الدواء لا ما اريد وانسى المضى، كذاب كذاب. اليوم المن تقول كذاب؟ كذاب. صدق. المن؟ اي علاوي، ما اريدك تقولي ماكو احد وما ادري شنو، اكيد اكو احد كذاب مر بحياتك، انت هم كذب شوية بحياتك. لا هو سبحان الله ماكو. يعني كذبات بيضة بلون قميص. بيضة، انا اكذبها مثلا على خالي. ها على خالو، اكيد تحياتنا لخالك، اشوفه كلش قريب الك خالو. قلت لك ام. ما شاء الله. اي والله.